بمكونات موجودة في كل بيت. هنعمل حلوى شكلها غالي وطعمها حكاية. النهاردة هنعمل حلاوة السميد بالكريمة والكراميل. وصفة اقتصادية بمكونات بسيطة، بس النتيجة هتبهركم. بس في الأول ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، تفعلوا زر الجرس. يلا بينا نبدأ وصفتنا. في طاسة على النار هنضيف كوبايتين من السميد الناعم، هنضيف عليهم معلقتين كبار من الزبدة. على نار متوسطة هنقلب تقليب مستمر. هنفضل نقلب لحد ما الزبدة تتجانس مع السميد كله زي ما انتوا شايفين. اهم خطوة ان نفضل نقلب، ما نسيبش السميد لحد ما يتحرق. زي ما انتوا شايفين خد اللون الذهبي الجميل، ده اللون اللي احنا عاوزينه بالظبط. الوصفة دي سهلة واقتصادية يا جماعة، ياريت تجربوها. بعد ما خد اللون الذهبي الجميل هنكون محضرين كوبايتين من الحليب، عليهم كوباية من السكر حوالي 200 جرام، وهننزل على خليط السميد بالتدريج زي ما انتوا شايفين. هننزل بكمية الحليب كلها وهنسيبها لحد ما تتشرب والقوام يتقل. شايفين القوام بدأ يتقل ازاي؟ هي كده بتتشرب الحليب. ده كده القوام الناعم اللي احنا عاوزينه، مش اكتر من كده. بعد ما شربت الحليب هنفردها في صينية زي ما انتوا شايفين. بعد ما فردنا السميد في الصينية هنبدأ نحضر الكريمة. أنا هنا عندي كوبايتين حليب حوالي نص لتر، ضفت عليهم حوالي 100 جرام سكر. السكر حسب رغبتكم، عايزين تزودوا شوية كمان مفيش مشكلة. في بولة هحضر النشا 40 جرام، هضيف عليهم شوية من الحليب وأدوبهم كويس. ولما الخليط يدخل في مرحلة الغليان هبدأ أنزل بالتدريج زي ما انتوا شايفين مع التقليب لحد ما ياخد القوام الكريمي. بعد ما القوام تقل وبقى مظبوط هنصب على طول على خليط السميد في الصينية ونبدأ نفرده زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما سوينا الكريمة زي ما انتوا شايفين هنا هرش معلقة سكر على الوش ودخلها تحت الشواية في الفرن تاخد لون الكراميل. انتوا بقى لو حابين تزينوها بجوز هند تزينوها بفستق براحتكم. بعد ما طلعت من الفرن وبردت دخلتها التلاجة ارتاحت مش اقل من ساعتين 3، وبعد كده هنقطعها زي ما انتوا شايفين. شايفين الجمال؟ بصوا القوام بقى وبصوا الطبقات عاملة ازاي. والله دي مش وصفة اقتصادية خالص، وصفة سهلة وسريعة
ومكونات موجودة في كل بيت، ياريت تجربوها. لو جربتوها اكتبولي في التعليقات طلعت معاكم ازاي. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا كل جديد، واشوفكم على خير ان شاء الله. بالهنا والشفا.